اتفضل اطلع بره يا عم، ما تبقى جاهز ابقى تعالى لنا. هو انت بتكلمي مين؟ انت جاي تتقدم كده ازاي؟ انا مستر اسلام. انا سنور. هو انا فعلا مملوكش حاجه، يعني انا لسه ما عنديش شقه وحتى ما اعرفش قاعده في ايجار، بس يعني انا ببدا من الصفر وبعافر وبشتغل وبعمل اللي عليا. فانا والله جاي اثبت حسن نيتي ان انا مش حد وحش، يعني انا ما بلعبش ببنتكم، والله انا بحبها وانا عارف ان نسمه بتحبني جدا، فهتستحملني وهنبدا مع بعض يعني واحده واحده. ما اظنش ان حاجه زي كده يعني تعيب اي راجل يعني. بص يا احمد، انا مقدره كل اللي انت بتقوله ده، وعارفه ان الحياه صعبه، وعارفه ان اي شاب دلوقتي عشان يتجوز هيتعب في حياته كتير، وممكن يتجوز وهو عنده 60 سنه. فطبعا يا حبيب قلبي انا مقدره الظروف اللي انت فيها، وانا معاك ما اختلفناش، وانا اهم حاجه عندي الراجل اللي هيصون بنتي، وانا بشتري راجل. تشتري راجل ايه؟ انت بتقولي انت كمان؟ احنا لازم اللي يكون داخل حياتنا لازم يكون في نفس مستوانا الاجتماعي. هو ايه اللي انت بتقوليه ده؟ وبتقولي اصلا انت عماله تقولي كلام غريب ليه كده؟ اتفضل اطلع بره يا عم، ما تبقى جاهز ابقى تعالى لنا. طب بص انا هقول لك كلمتين قبل ما امشي. انت اللي زيك عمره ما يحس باللي زيي، عشان انت مولود وفي بقك معلقه ذهب، اما انا معلش يعني انا مولود في عيله فقيره، محدش حاسس بيا ولا حد حاسس باللي انا عشته فيه. بس انا كده ماشي عشان انا كرمت فوق اي حد. سلام. يلا غرفه 60 داهيه، وانا نسمه ليا كلام معاكي. كده ايه اللي ليه كده؟ ليه كده؟ اسكت ايه؟ هو احنا هندخل بيتنا اي حد كده ولا ايه؟ هو فاكرها لعبه ولا ايه؟ لا هو مش فاكرها لعبه يا اسلام. انت لو كنت قادر تحس بيه كنت وافقت عليه، بس انت عشان فعلا زي ما هو قالك ان انت مولود وفي بقك معلقه دهب ما حسيتش بيه خالص. لكن هو اشتراني وجالي، وكفايه ان هو جه وتقدم، غيره ما كانش عمل كده مع انه معهوش اي حاجه. انا عارفه ان هو معهوش ولا شقه ولا اي حاجه، وانه يا دوبك ان شغله بيجيب له مصاريفه بالعافيه، بس كفايه ان هو طلع راجل وجيت قدم لي. ليه عملت معايا كده يا اسلام؟ انا بحبه، وكفايه ان هو شاريني عشان نفسي مش عشان فلوسي ولا عشان كل اللي انت بتقوله ده. انا واثقه فيه. ليه عملت كده يا اسلام؟ فاهمني ليه يا امي ما وقفتيش قدامه وقلتي له ان هو يوافق عليه؟ انا بحبه وانا عايزاه. ليه عملتوا معايا كده؟ فهموني يا بنتي احنا قلبنا عليكي وعارفين مصلحتك فين. انت لو عارف مصلحتي كنت وافقت عليه وسترتني. صراحه ربنا اختك عندها حق، وغلط قوي اللي انت عملته ده، والمفروض ان انت هو ايه اللي غلط؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ نسمه.